اهلا وسهلا. اه هذيك 75 هذه. اهلا وسهلا ومرحبا، صبحكم بالربح والعافية ان شاء الله. ها هو راقد مسكين. الربح ان شاء الله، تلقى عند الباب وراها يا الاخضر. ربي يحفظكم ان شاء الله يا الناس. طيب اروح 75 مليون، هذه 75 مليون عزيزي المشاهد. وراه لا لا البيع 75 طول، هاو يساوم على روحه، اللي حاوس يساوم يساوم على روحه، يساوم كيما يعرف خوي. والبيع وشراه بالرضاس، ودي للطولي ودي للميكانيسي وشاور وشخصي وعيط لاهل الخبرة اللي يعرفوا ال matériel. قال لي الله الله واش ها هذو اللي كاينين هنا، ربي يحفظكم ان شاء الله. واللي يشقى يشقى على هذا واش كاين. روح يا ابني، هذه عطاو له 61 و500، هذه عطاو له 61 و500 essence gaz. هذه بلا موتور ب 27 مليون، خاصها الموتور ب 27 كيف كيف تولي تاع 60. هذه عطاونا 48 مليون اليوم والبيع 55. روح ابوي، ايه روح ابوي روح. 86 عطاونا في هذه، هذه راها في 86 مليون. السبيقه واش راه فيها؟ واش فيها سبيقه؟ راكم تشوفوا في هذه، هذه هنا، هذه هنا، هذه هنا، هذه الضريبة من لنا، من لنا فقط. قدام هاي مش متوشيه، شفتوا قدام مش متوشيه، هنا الفوق الجدرات مش متوشين، فيها شوي هذيك شوية برك اللي مضروب. ضرب هكا كاش عطاو 86. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله. إيه؟ يا رجال قدام ساوم ساوم، قلب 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 قلب. ها فيه هذه سبيقه، هذه فقط برك سبيقه. هاي الداخل هنا ما كانش موتور باطا و suspension لا خيرات ربي. هذا اللي كاين، هذا اللي نعرفوها فيه. شني؟ هاي اروح على الاخضر هاك ورا هذه، هذه شحال هذا الحياري؟ مازدا 323، هذيك 35، هذه 35 مليون essence. عطاونا 40، هذه مولها عطاو له 40 مليون، وراه مولها طلع رقمك. وراه مش عندنا في ال parc، عندنا في ال parc. هذه شحال هذه؟ وراه الامير واش عطاوك الحيد؟ 45 مازدا مازدا 323 45 مليون. صح. هذا الاخضر كي يعملوا عينه، الاخضر كي يضربوا. اي خيرات الله يبارك. ايه نروح ل 206. كاين هذه هنا 35، هذه 35 مليون فيها voile وهذه عطاونا 80. اصبر نسكروها. هذه عطاونا 80 مليون. اصبر واش من عام هذه؟ 2008 2009 2009 عطاونا 80 مليون. هذه 35. روح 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 روح. فيها هذه السبيقه فيها masque arrière. اش masque arrière؟ Masque arrière. اي ميكانيك البطاطا يمشي على روحك من الاخر، وجيب الطولي وجيب الميكانيسي. الميكانيسي جيب الطولي وجيب الميكانيسي. 206 صح. كاين هذه 35 مليون. الباشي 35 فيها المساعدة. اي ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه 20 مليون. ها كاش واحد زوالي ثاني نعطوها له. الباصات روح، الباصات روح، الباصات عطاو 120 مليون. عطاو 120. ايه هذه اللي حداها 45 مليون. 48 8 5 5 5 ولا 8 طفله؟ 8. هذه 48 مليون. هاي البيع روح. صح السيلو وين عطاونا فيها 48. ايه الشاحنة، الشاحنة موتور باطا وال série تاع رواد جديد، موتور خيرات ربي الله يبارك. Dépannage، dépannage ثاني خيرات ربي الله يبارك. كاش واحد قامريه وراها موتور ما فيهاش، انا قلناها لهم، قلناها لهم وريناها فيها jante من هيه. المهم خيرات ربي الله يبارك بال trait تاعو كلش. ها هذا dépannage يرفد les en panne. خير عليكم. هذه طارت لها الباقيطه، هذا ثاني واحد نحلها الباقيطه وراها في 91. هذه 91 1991. هي خيرات الله يبارك. قال لك قالي واحد في ال commentaire قال لك يا ودي هذيك فيها 27 مليون، ركبنا الموتور تولي تاع 60 ولا كيفاه؟ قال لك كيفاه هبات، راك تشري لها موتور، تشري لها موتير وراه راهم راحوا يقلبوا فيها يا جماعة. يا خويا احنا بعنا له وهو راح يقلب. وحنا شرطنا فيه يديها للطولي اللي يعرفه هو وال mécanicien اللي يعرفه. هذه 58، هذه 35، هذه 75 مليون. كاين البولو ثاني، هذه فيها voilà عطاو 100 والبيع 110. ال numéro تاعهم 07 72 90 89 90. بولو خيرات ربي الله يبارك، طريق ماشي زقايق كلش الله يبارك. 42 راهي كي passa. هاي هنا ثاني عندنا مرسيدس انوار السادات 20 مليون، هذه هنا 40 مليون، هذه عطاو له 40، وهذوك الاخرين خريدات مازالوا كاينين. كومبيس هاي وين هنا عطاو 71 مليون، البيع 75. كومبيس خيرة اللهم صل على الحبيب. قطقاتها ثاني زينين. كومبيس عطاو 71، البيع 75 مليون. موتورها ثاني زين، فيها ال starter رايح، starter ولا البومبا ولا البابيو ولا المهم حيه فيها تكن في ال accélérateur تكن. هذه اللي كاينه. وكاين هذوك الخريدات اللي من هيه سهلة ظنايا زينة ياه، ربي يحفظه ان شاء الله. هذا لاكونا هذه.